السلام عليكم، معكم ياسو مصر أو ياسو كمبيوتر. شباب خلاص رجعنا بقى الكمبيوتر، والأول مرة حاليا دي أول مرة ألعب روبلوكس على الكمبيوتر، وهتكون إن شاء الله أول مرة وهعرف أستعمل كل حاجة. بسجل دلوقتي البرنامج ده، هو ده بينفع فيس كام. قناة قديمة، أنا بجيب لكم فيديو من قناة قديمة كنت بصور فيه، وهحط لكم لينكه في الديسكريبشن. يلا بقى افتح روبلوكس. النهاردة مفيش مايك لسبب واحد. السبب الواحد ده إن أنا مش معايا المايك دلوقتي، أنا سايب في البيت وأنا عندي ماما، كده يعني. خدوها على هدي بقى. سلام. ما تخافوش، اخويا اللي كان بيتكلم، انا عيني وجعاني يا شباب من امبارح. أقول معرفش أكون هواك، بص في ساعتك هتلاقي إن ده الوقت بتاعي. الوقت مش شايفاه. طب أنا حافظ تاريخ ميلادي يعني يا جدع. مكتبش كده. بس كده ده الاسم يا شباب، كله ينسخ ويبعتلي. والباسورد طبعا مش هقدر اقولهولكم، ماشي. ده اكونت جديد يعني، بس اللي حد يبعتلي. بعمل بس كل ده، هنعمل لسان فريكس مش بحبها. ضم باشا بقى بيجوت واللي غالت كده شباب. بسم الله الله. الاكونت ده الاكونت، ودلوقتي عمل 3 نقط دي، نيجي عند افريج. غير بقى السكن بقى هنجرب النهارده. طبعا انا كنت بلعب يعني بس في القناة القديمة. انتوا دلوقتي مش عارفين عليها حاجة. لو كنتوا يعني اقسم بالله كنت يعني عارفين عليها حاجة، كنت كمان سبتولي كنت لعبتكم اقسم بالله. بعد ما اشتريت بيت وعملت شوية عضلات تاني، طبعا انا مش مكبر بتاع شوية. اشوفوا بس كل حاجة. كبرت، هجيب تيشيرتس، وهاجي اجيب التيشيرت ده انا اشتريته. خلي رجلي الصغيرة واجي هنا، خلي دي عشان اخلي جسمي صغير يعني مبقاش طويل اوي. بس اغير لونه فضي. ليه بتحطش غسيل من فضي؟ والتيشيرت تيشيرت اهو. خلاص كده اظن نغير بقى من اللون. هخلي طبعا شعري زي ما هو، بحب الشعر كمشموشة ده.
بعرف اغير لونه. هذه اذا بغير لون من هنا. معرفش خليت البنطلون اللي هو ده عشان بحبه ده يعني. فيديو 5 دقايق ولسه معملتش اي حاجة. انا لازم اغير لونه. تمام. معرفش بقى. طب انا هشوف كل ده تليفون حقير ما تاخدوش بالكم منه. تكون في دي سكين مش في دي يعني. ماي فيفرت. تكون دي بدأت لفيت كل البتاع ده لغاية ما لقيت. المفروض بقى الجيمز. شوف بقى عايز هخش الميردر ميستري ولا ايه؟ خلينا ميردر ميستري احسن. راح اتغدى